هكون معاكم دكتور محمد محمود في برنامج أمسية معمارية. في الحلقة دي هنتكلم على مفهوم الفكرة المعمارية الكونسبت. بتسأل أسئلة كتير، أهمها إيه الفكرة المعمارية في المشروع بتاعك وما بتعرفش ترد. بتسأل أو بتحتار تختار فكرة معمارية تكون ملائمة للمشروع بتاعك. طب إيه هي العوامل اللي بتأثر عليك وإنت بتختار الفكرة المعمارية بتاعتك؟ وايه هي انواع الفكرة المعمارية؟ وازاي اقدر اصيغ الفكرة المعمارية او اقدر اكتبها بصورة تعبر عن المشروع بتاعي او الرسالة او الهدف اللي انا عايز اوصله من المشروع بتاعي. في الحلقة دي هنتكلم مع بعض على كل هذه المفاهيم. مرحلة الكونسبت من أهم المراحل في المشروع المعماري، لأن المرحلة دي هي اللي هتحدد الخطوط المعمارية أو أشكال الكتل المعمارية اللي أنت هتعمل لها ديزاين. عشان تعبر عن المشروع بتاعك هنجاوب على سؤال: إيه هي أهم العوامل اللي بتأثر عليا وأنا بختار الفكرة التصميمية الملائمة للمشروع بتاعي؟ الإجابة على السؤال ده هتتلخص في مجموعة من المعايير، أهمها طبيعة المشروع اللي انت بتعمل له الديزاين. هل المشروع ده بيغلب عليه الطابع الوظيفي اكتر، زي لما تعمل ديزاين لمشروع مدرسة او مستشفى، ولا بيغلب عليه الجانب التشكيلي او الجانب الشكلي زي مشروع المتحف؟ هتلاقي مشروع المتحف بيهتم في النهاية بالتشكيل النهائي للكتلة وازاي هتعبر عن مفهوم المتحف ده. لكن مشروع زي المدرسة هتلاقيه بيركز اكتر على الحلول الوظيفية، زي ما بيحل مدرسة فيها مثلا 12 فصل، فبيبقى مركز اكتر في الشيب اللي هو يختاره، ان هو يختار شكل فصل يحقق له الابعاد بتاعته. لو هو محتاج 40 تلميذ مثلا في الفصل او عدد معين من التلاميذ، فهو مرتبط بشيب معين مثلا 6 في 8 عشان يحقق الوظيفة بتاعته. فنلاقي في مشاريع بيبقى الجانب الوظيفي متحكم في الاشكال اللي انا هستخدمها في المشروع بتاعي. طيب، الحاجة رقم 2 اللي بتأثر معايا في اختيار الكونسبت: البرنامج بتاع المشروع اللي انا هصممه. ايه هي المكونات والعناصر الاساسية بتاعة المشروع اللي هصممه؟ ايه هي الفراغات؟ ايه هي الكتل المختلفة للمشروع بتاعي؟ الموقع المشروع هيأثر معاك في اختيار الفكرة التصميمية. بمعنى ايه؟ بمعنى لو انا المشروع بتاعي ده في موقع ليه خصوصية معينة، هينعكس ده في الفلسفة التصميمية بتاعتي. يعني مثلا المشروع بتاعي ده موجود على نهر او موجود في منطقة جبلية، ممكن الكلام ده ينعكس في الفكرة التصميمية اللي انا هحطها المشروع بتاعي، اللي انا اعمل مشروع يتكامل مع البيئة المحيطة. فممكن الديزاين بتاعي وانا بعمل الديزاين بتاع المشروع الاقي متأثر مثلا لو في جبال حواليا، متأثر مثلا لو في فيو معين انا محتاج المشروع بتاعي يبقى واخد التوجيه بتاع الفيو ده. اللي بيأثر كمان معايا من العوامل بتأثر في اختيار الفكرة التصميمية، العامل رقم 4: ان انا اكون متأثر بترند معماري معين، متأثر باتجاه معماري معين، زي فكر المدرسة التفكيكية او زي فكر العمارة الرقمية. وممكن اتأثر زي ما قلت بمحددات اخرى زي محدد المساحة. بمعنى ايه؟ لو انا بصمم مشروع الطبيعة بتاعته بتاعت الفراغات الاسبان بتاعها كبير، زي مثلا مشروع استاد او مشروع فيه مجموعة من القاعات، قاعات عرض، قاعات سينما، قاعة مسرح او قاعات مسرح، فهلاقيني بتأثر باتجاه معين في الكونسبت، ميال اكتر اللي انا احل الوظيفة، وفي نفس الوقت بفكر وانا بحل الوظيفة في الكونسبت الانشائي او الفكرة الانشائية اللي هتقدر تغطي لي الاسبان بتاع المشروع ده. طيب، ازاي اقدر اعمل افكار كويسة في المشروع المعماري بتاعي
تنمية الثقافة المعمارية. يعني ايه تنمية الثقافة المعمارية؟ يعني اشوف كيس ستادي كتير، ابدا اعمل لها اناليسز، وابدا استفيد من الخبرات بتاعة المعماريين في صياغة الكونسبت. فعشان احسن نفسي في الكونسبت المفروض اتثقف معماريا من خلال القرايه الكتير، اتثقف معماريا من خلال تحليل المشاريع المعماريه المختلفه، اتثقف معماريا من خلال تغيير مفهوم التفكير اللي انا بفكر على مستوى ال 2 دي بس، لا افكر كمان على مستوى ال 3 دي، افكر كمان على مستوى الشكل النهائي للمبنى بتاعي، افكر على فكرة المعالجات اللي ممكن اعملها على الشكل ده عشان ما اعملش مبنى بطريقة نمطية، لا اعمل مبنى يحقق الوظيفة وفي نفس الوقت يحقق التشكيل المناسب والملائم لطبيعة المشروع. هنا هنلاقي مجموعة من الأمثلة، زي المثال رقم 1 هنلاقيه غالب عليه أكتر الطابع الإنشائي أو الكونسبت الإنشائي الاستراكشر سيستم بتاع المبنى. لو بصينا على المبنى رقم 2 هنلاقيه محترم أكتر الطابع البيئي أو فكرة استخدام المعالجات البيئية أو تطبيق مفاهيم المتعلقة بالكونسبت البيئية زي معايير السستينابيليتي. طيب لو بصينا على الشكل رقم 3 هنلاقي الشكل دوت غالب عليه الطابع الوظيفي اكتر لان ده مشروع كان مستشفى، فهنلاقي اهتم هنا بالاشكال اللي بيستخدمها، استخدم شكل مستطيلين عشان يحقق اكبر قدر من الوظيفة ومن توجيه الغرف بتاعته اللي هو عاملها في المشروع. فهنا غلب عليه الطابع الوظيفي اكتر، فابتدى الشكل يطلع بالمنظر اللي موجود ده، وحدة تكرارية كده متكررة في الشكل. طب لو بصينا على الشكل رقم 4 فهنلاقي ده دار أوبرا سيدني، هنلاقيه ده اتأثر بطبيعة المكان اللي موجود فيه، لأن دار أوبرا سيدني موجود جنب بحر أو مسطح مائي، فهنلاقي إن الكونسبت بتاعته أو التشكيل بتاعه ابتدى يعني ياخد فكرة تجريد شكل شراعات المراكب. لو بصينا على الشكل رقم 5 هنلاقيه هنا اتأثر شوية بالفكرة بتاعة طبيعة المكان وابتدى يحل المشروع بتاعه على فكرة الكونتور لاين. لو بصينا على الشكل رقم 6 فهنلاقيه هنا متأثر بالفكر العمارة الرقمية واستخدام فكر البارامتريك ديزاين في الباترن وفي التغطيات بتاعته اللي عاملها في المشروع. كده هنتكلم على أنواع الفكرة التصميمية. عشان نقدر نشرح أنواع الأفكار التصميمية هنلاقيها هي متعددة والمفاهيم بتاعتها كتيرة جدا، فاحنا هنحاول نلخصها في مجموعة من الكونسبت هنبدأ نركز عليها ونبدأ نشرحها بالتفصيل عشان نشوف الأنواع المختلفة للكونسبت. أول نوع هنبدأ بالتركيز عليه هو الجيومتري شيب. الجيومتري شيب أو الشكل الهندسي أو الفكرة الهندسية. الفكرة ديت بتعتمد على إيه؟ بتعتمد على استخدام أشكال هندسية متعارف عليها زي المستطيل، المربع أو الدايرة أو المثلث. بعد كده بيبدأ يعمل أو يحول مجموعة من الشيب إلى فورم عن طريق إيه؟ عن طريق مجموعة من الأوبريشن، مجموعة من العمليات بتتم مع الشكل الأساسي عشان يوصل لتشكيل جديد، زي ان هو ممكن يلجأ ان نفس الشكل يعمل له عملية تكرار او تعدد فبنسميها مالتيبليكيشن، او يبدأ الاشكال اللي عمل لها تعدد يربط ما بينهم باوبريشن تانية اسمها الكونكشن، او يبدأ الاشكال اللي استخدمها في جزء من الاشكال يميله بزاوية معينة فبيعمل له عملية روتيشن، او ان في شكل من الاشكال يبدأ يطرح منه جزء بالمنظر ده فبيعمل له عملية سبتراكشن، او شكل من الاشكال يبدأ يضيف له جزء تاني فبيعمل له عملية اديشن. فهنا مجموعة من الاوبريشن بيعملها على الشيب الاساسي عشان يوصل لفورم جديد. هنا مجموعة من الاشكال بتوضح استخدام الاوبريشن المختلفة.
فهنلاقي في الاشكال ديت اللي هو مستخدمها قدامنا، يعني اشكال اللي هي المربعات اللي مكررها، هنا عامل عملية الكونكشن. لو بصينا على اخر شكلين هنا هنلاقيه بيحترم طبيعة الاشكال زي الدايرة. فالدايرة هنا ليها نقطة سنتر، فابتدى لما يبدأ يشوف علاقتها مع شكل تاني او يبدأ يعمل اوبريشن مع شكل تاني زي الكونكشن، ابتدى هنا يخلي الشكل المربع متداخل مع الدايرة من خلال نقطة السنتر بتاع الدايرة. او هنا هنلاقي السنتر بتاع الدايرة خد هنا كده اكس، وبعد كده ابتدى يستخدم الشكل المستطيل بس عمل له عملية سكيل، صغر السكيل بتاعه، وابتدى يعمل يربط ما بين شكل المربع وشكل الدايرة بالمستطيل دوت، يعني عمل هنا كونكشن. عشان نقدر نطبق مفهوم الجيومتري شيب لازم نبص على الاشكال اللي قدامنا ديت او المشاريع اللي قدامنا، ونبدأ نشوف الاصل الهندسي بتاعها او اصل الاشكال وايه الاوبريشن اللي تمت عشان يوصل في النهاية للفورم ده. فلو بصينا على الشكل رقم واحد فهنلاقي هنا في مثلث، وفي عندنا هنا مستطيل، وفي هنا عندنا دايرة. يبقى الثلاث اشكال اللي استخدمهم اللي هو المثلث والمستطيل والدايرة. اول حاجه جه مع المثلث والدايره في نقطه السنتر الموجوده هنا كده، ابتدى يربط ما بين المثلث والدايره بجزء تاني كده متهرب من نقطه السنتر بتاعه الدايره، فهنا عمل عمليه كونكشن. بعد كده ابتدى الشكل المستطيل ده يعمل له اديشن للشكل بتاع المثلث. طيب لو بصينا على الشكل رقم 2 هنا، ده بيشرح لك ان الشكل الواحد زي الدايرة ممكن ابدأ اعمل منه من خلال اوبريشن مختلفة يطلع لي مجموعة من الاشكال الاخرى. زي هنا هوت الجزء دوت ابتدى هنا يقسم الدايرة، بعد كده ابتدى يفصل جزئين في الدايرة، بعد كده هنا عمل ميرور للجزئين، فابتدى يطلع اشكال تانية مختلفة. طب لو بصينا على الشكل اللي موجود قدامنا ده هنلاقي هنا عمل ايه الاشكال الاساسيه. هنلاقي فيه دايره معمول لها سبتراكشن لاجزاء منها، بعد كده هنا في مستطيل، بعد كده هنا في مربعين. فهنلاقي الشرح الكونسبت بتاع الشكل ده، هنلاقي الدايره معمول لها سبتراكشن مربوطه مع المستطيل بعمليه الكونكشن، بعد كده المستطيل عامل له اديشن مربع فوق ومربع تحت. طب لو بصينا على الشكل ده هنلاقي هنا استخدم فكرة المجولة بتاعة المثلثات، وابتدى هنا يعكس المثلثات بالمنظر اللي باين قدامنا ده. طيب لو بصينا على شكل تاني زي ده هنلاقي ان العنصر الاساسي اللي بيتكون منه هو المستطيل. عندنا مستطيل كبير وبعد كده مجموعة من المستطيلات ربط ما بينهم بعملية الكونكشن، وفي مستطيل من المستطيلات عمل له روتيشن. طيب برضو شكل تاني زي الشكل ده هنلاقي مستخدم فكرة المستطيل مع الشكل اللي هو الايه المربع. هنا ده شكل بيوضح الطابع الوظيفي غالب اكتر على التشكيل بتاعي، فابتدى هنا يهتم اكتر بيه ان يحل الوظيفة الفصول طول في عرض اللي هي يحقق فكرة المساحة. تاني حاجة يحقق فكرة التوجيه، فهنا غالب على التشكيل بتاعه او الاشكال اللي استخدمها هنا الطابع الوظيفي اكتر، على عكس لو هو بيعمل مثلا الشكل اللي قدامنا ده فمستخدم فكرة زي قاعات عرض. الجزء دوت يعني مايل عليه فكرة اللي هي قاعات العرض او فكرة المتحف، فابتدى يهتم اكتر بالفورم النهائي شكله هيبقى عامل ازاي، وفي نفس الوقت برضو ابتدى يحافظ على الوظيفة. لازم نتكلم على مستوى التفكير في الثري دي، يعني مش بنفكر في التو دي بس، لا بنفكر كمان على مستوى الثري دي. فهنلاقي بنعمل اوبريشن برضو على مستوى الثري دي، زي ما هنا الجزء اللي قدامنا ده هنا عمل له الشكل، عمل له اكسترود، وابتدى يعمل من هنا من الجزء ده يعمل له سبتراكشن او يعمل شيفتنج للجزء اللي هو الدور الثاني، ويخلي جزء هنا معمول زي كانتليفر عشان ليها علاقة بالتشكيل، ممكن يبقى ليها علاقة بالتوجيه، ممكن يبقى ليها علاقة بالوظيفة بتاعة المطلوبة للدور التاني. فهنا بيوضح لك ان زي ما بنفكر على مستوى ال2 دي بنفكر كمان على مستوى ال3 دي، فببدأ اطلع مجموعة من البدايل التصميمية المختلفة. هنا برضو بيوضح لك التفكير على مستوى ال2 دي
وربطها على مستوى ال 3D عشان ابدا اشوف شكل الكتل او شكل الفراغات. هنتكلم بعد كده على الكونسبت البيئي. عشان احقق المفهوم الكونسبت البيئي فانا برضو هقدر استخدم الكونسبت اللي شرحناها في الاول اللي هي فكرة الاشكال الهندسية. فممكن هنا شكل هندسي زي المربع ابدا اعمل له اوبريشن زي السبتراكشن، فابدا احول الشيب بتاعي ده لفكرة ان في كورت في النص، فابدا افكر ان الاشكال الهندسية دي يبقى ليها بعد بيئي، بدل ما انا ما كنت بعمل روتيشن للشكل وخلاص وانا مش دارس او ليا هدف ليه. لا، هبدأ بقى ادرس او اعمل السايت اناليسيز، فهبدأ ادرس بقى عند الرياح، اتجاه الرياح بتاعتي شكلها عامل ازاي. عندي سهم الشمال، فعندي هنا في اتجاه رياح محببة بتبقى شمالية غربية، وعندنا رياح غير محببة بتبقى جنوبية شرقية. فابدأ ادرس العلاقة بتاعة الرياح المحببة والغير محببة، وابدأ اشوف شكل المبنى بتاعي اللي هبدأ استخدمه. طيب هسأل نفسي سؤال، انا بصمم في منطقة ذات مناخ حار ولا منطقة ذات مناخ بارد؟ فهبدأ لو بتكلم في منطقة ذات مناخ حار فهلاقي ان الاشكال المستطيلة ملائمة اكتر للمناطق الحارة، عشان اكبر ضلع فيها هيبقى واخد التوجيه اللي هو بتاع الشمال او التوجيه اللي هياخد ناحية الرياح المحببة. فاقدر استفيد من الكلام ده في عملية التهوية، الفنتيليشن اللي هستخدمها جوه المبنى، التهوية الطبيعية. فابدأ بقى استخدم مفهوم التهوية عن طريق فكرة الكروس فنتيليشن او عن طريق فكرة الستيك فنتيليشن، وابدأ ادرس حركة الهواء جوه المبنى شكلها هتبقى عامل ازاي. طيب لما احسن من التهوية الطبيعية داخل المبنى فانا بحسن مفهوم الراحة الحرارية.